جرب لي هذا. هات شوف. هذا احلى نوع جلد، هذا طلياني. اوكي. وهذا 41 مثل ما حضرتك بس طلبت. شكله صغير هلا على النظر مبين صغير، ما بعرف. مش 41 عم تقول؟ بدي اجرب اي زيت، اهم شيء انه يطلع شو. اوكي خلص يسمع. شوف لي يلا شوف. لا شو حلو ايه؟ بعد ما ربطنا الشريط وحاسه لاقط فرد لقطه. لا بدي اكبر لو سمحت معلش. ضيق؟ ايه ضيق. طيب اوكي نعطيك 42 بس لانك انت قلت 41. انا اكره شيء علي يكون هيدا بلا استاذ. لاقط. شوف لي هيدا غير لون. هيك نشوف. شوف لي ليك ما بفرق معي اللون ولا الموديل، بدي المهم القياس يكون مظبوط. تفضل صلي على النبي. تفضل ولا يهمك. حط بدنا ساعة ثانية. كيف؟ لا ضيق. هذا نوعيته غير هيداك، هذا احلى. بعرف بس ضيق، بدي اكبر لو سمحت معلش. عفوا بدي انت اكبر. قد ايه قيس اجرك؟ مش 41؟ انا بلبس هلا، ما هو انا ما بدي الدب لانه حسب الموديل. هذا 42. انت اجرك انا عرفت، اعطيني اكبر. انت اجرك 44. يا حبيبي اكبر. شو انا عم بقول لك استاذ لانه انا بخاطرك، بس اجرك انت 44. اذا في عذاب وهذا انا بروح على غير مطرح. بس لا ابدا، ليك بدنا صباط. هذا منيح. شفتوا؟ يلا حط تفضل. بدنا ساعة. هيدا بلا ما فرنساوي. تفضل. فرنساوي ولا انجليزي؟ خلص مبين ضيق. اكبر بشرفك. 44 اكبر الله يخليك. لو ما هو الارقام من كل واحد شكل بيجي، انا بعرف كيف بيجوا. طيب راح اعطيك 48 48 لنشوف وين بدنا نصير بس نحن وياك، لانه بلشنا بال 41 48 شو وما عم يزبط. نفوت على جينيس بوك يعني نحن. هذا 48 استاذ. ليك في دغري هيك. بس لحظه انا بدي على المشي. شوف لي شوف. لا ليك لاقط. شوف وين واصل الاصبع من قدام. من قدام من ورا انا حاسه لاقط. يا خي اجرك 41 ولا لا؟ خي ما بعرف انا 41. هيدا 48 ما بيجي الا حبه وحده منه. بدي اكبر. طب خليك معي لحظه. تكي بس. يلا هاتوا لهذا للا. اها وهون بلاغهم عمرهم ما يتاخدوا. راح اعطيك صباط له اول ما له اخر. شرف. اذا فيها تعصيب القصه بلاها. جرب لي هادي يا معلم هلا لشوف. شو هذا؟ جربه. هيك بس اعطينا الكرتة نفوت اجرنا. هذا بده كرتا. ايه تنظبط. هدي تفضل ظبط لشوف. شوف يا خيي. شو؟ هدي تفضل. شو؟ ما تقول لي؟ صراحة ايه كتير منيح. الحمد لله. بس قدام اصبع الادماني هذا الكبير ضايق شوي حسه، ما بعرف. لك العمى بقلبك عمى، لك العمى بقلبك و60 قلبك. لك شو بدك؟ بجيب لك واحد بقياس المحل. بطلنا نبيع.